السلام عليكم صحاب التور جايدز. النهارده هنزور المتحف القومي للحضاره المصريه. اعملوا لايك للفيديو وسبسكرايب للقناه ودوسوا على الجرس عشان تبقوا معايا في كل الزيارات اللي فيها تحبها. معاكم محمد انور ذا ايجيبشن جايد، ويلا بينا نبدا. القصة بدأت في الفترة بين 1938 و 1949 في عهد الملك فاروق، لما أصر إنه يبني متحف مشابه لمتاحف أوروبا يسجل حضارات مصر المختلفة، وخصصت الجمعية الزراعية وقتها مبنى كامل جواها علشان يبقى نموذج لمتحف الحضارة ويعرض كل مراحل التاريخ المصري عن طريق اللوح الفنية والقطع الأثرية. وبعد سنين طويلة اتجددت فكرة إنشاء المتحف سنة 1982 بعد حملة دولية قادتها اليونسكو لإنشاء المتحف، وبعد 17 سنة اختاروا الموقع الحالي للمتحف وبدأ العمل فيه سنة 2000، وافتتح جزئيا سنة 2017. وفي 3 ابريل 2021 افتتح متحف باسم المتحف القومي للحضاره المصريه بحضور الرئيس عبد الفتاح السيسي ورئيس الوزراء ووزير السياحه والاثار والامين العام لمنظمه السياحه العالميه ورئيس منظمه اليونسكو، في حدث عالمي شهده العالم كله ونقلته 400 قناه عشان يكون المتحف مركز ثقافي حضاري علمي، وكمان مركز لتواصل المجتمع للحفاظ على التراث المصري العظيم وحمايته من النهب والاندثار. والمتحف بيدل على بحيره طبيعيه نادره والوحيده الباقيه في القاهره، وهي بحيره عين السيره بالقرب من حصن البابليون في قلب مدينه الفسطاط التاريخية على مساحة 33.5 فدان. وموقع المتحف في قلب مدينة الفسطاط مدروس بشكل ممتاز لأن حواليه آثار حضارات مختلفة وكل الأدلة على التسامح الديني في مصر. فمدينة الفسطاط المصريين القدماء خلوها مكان لمدينة كبيرة، ولما جم من بابليون مصر استقروا فيها، وبعد كده الرومان خلوها مقر ليدفعهم وبنوا حصن بابليون، واليهود استخدموها كمكان لشعائرهم الدينية زي معبد بني عزرا، ومن بعدهم النصارى خلوها مكان لإقامة شعائرهم الدينية، وموجود لحد دلوقتي الكنيسة المعلقة وكنيسة ماري جرجس في مجمع الأديان. وبعد الفتح الإسلامي خلاها عمرو بن العاص دار هجرة للمسلمين وعاصمة لمصر، وبنى فيها أول جامع في مصر وأفريقيا بيحمل اسمه. والمتحف بيتميز بتصميمات مفيش زيها في مصر من جمال الهندسة المعمارية والتكنولوجيا الحديثة. ففاز بتصميم المتحف المهندس المصري غزالي كاسيبا في مسابقة عالمية 1984، وصمم مساحة المعرض المهندس الياباني أراتا إيسوزاكي. وبيختلف المتحف عن غيره إن أول متحف متخصص بمجمل الحضارة المصرية، وبيعرض أكتر من 50,000 قطعة أثرية بتحكي كل مراحل تطور الحضارة المصرية من أقدم العصور لحد النهاردة. وبيتكون المتحف من عدة طوابق، فوقها قاعة على شكل هرمي اسمها قاعة الطوب بانوراما بتضم 9 شاشات 3D بيتعرض منها التاريخ المصري والآثار الفرعونية صوت وصورة. وبيضم المتحف 9 قاعات كبيرة بتعرض حضارة مصر منذ فترة ما قبل التاريخ لحد العصر الحالي، وهم قاعة العرض المؤقتة والقاعة الرئيسية وقاعات النيل والحضارة، الكتابة والعلوم، الدولة والمجتمع، الثقافة، المعتقدات والأفكار. وهتكون مقتنياتها معروضة بتسلسل تاريخي خلال 8 فترات أساسية، وهي عصور ما قبل التاريخ، العصر العتيق، العصر الفرعوني، العصر اليوناني الروماني، العصر القبطي، العصر الإسلامي، العصر الحديث، العصر المعاصر. أما بالنسبة لقاعة عرض المومياوات فهي بتضم 22 موميا ملكية من الأسرة 17 و18 و19 و20، ودي هتعيش جواها رحلة زمنية لعالم ملوك مصر القديمة، وهتعرف طرق التحنيط وتشوف آثار من نفس الفترة والأساس الجنائزي. مع وجود الإضاءة الخافتة واللون الأسود هتحس إنك في مقبرة حقيقية. ومومياوات ل 18 ملك وأربع ملكات، وهم الملك رمسيس الثاني، رمسيس الثالث، رمسيس الرابع، رمسيس الخامس، رمسيس السادس، رمسيس التاسع، تحتمس الأول، تحتمس الثاني، تحتمس الثالث، تحتمس الرابع، أمنحتب الأول، أمنحتب الثاني، أمنحتب الثالث، سيتي الأول، سيتي الثاني، سكن رع، سبتاح، مرنبتاح، الملكة حتشبسوت، والملكة تي، والملكة ميرت آمون زوجة أمنحتب الأول، والملكة أحمس نفرتاري زوجة أحمس. والمومياوات اتحطت جوه وحدات تعقيم مجهزة جوه عربيات مصممة ومجهزة مخصوص للحدث ده عشان تحافظ على سلامة المومياوات. واتنقل ل 22 موميا ملكية من المتحف المصري بالتحرير لمتحف الحضارة في موكب ملكي عالمي واحتفال عظيم وسط انبهار العالم. ونورت سماء القاهرة في حدث هو الأول من نوعه في التاريخ بالحجم ده، وهو فخر لكل مصري. والاحتفال ضم عجلات حربية على الطراز الفرعوني وعروض استعراضية مبهرة وطلقات نارية وأغاني وطنية وأوبرا وأفلام دعائية من أكبر نجوم السينما في مصر زي خالد النبوي ويسرى وأحمد حلمي وأحمد عز ونيلي كريم ومنى زكي وكريم عبد العزيز وغيرهم كتير. ودي ما كانتش أول مرة تتنقل فيها مومياوات الملكية، فكان عندها رحلة طويلة جدا من ساعة دفن أصحابها في البر الغربي بالأقصر. فكل ملك منهم كان عنده مقبرة خاصة بيه لحد آخر الأسرة 19 لما بدأ الحرامية يهجموا على المقابر الملكية في وادي الملوك، وبدأ الكهنة يشددوا الحراسة بس من غير فايدة، فقرروا يجمعوا مومياوات مع بعض في كذا مقبرة علشان يبقى سهل حراستها. بس بعد شوية عرف الحرامية المكان الجديد برضه، فقرر الكهنة ينقلوها لمكانين هما مقبرة أمنحتب التاني في وادي الملوك ومقبرة كبير الكهنة بنجم الأول في الدير البحري. وفضلت موجودة في المكانين دول 2700 سنة لحد ما لقت عيلة عبد الرسول خبيئة الدير البحري. وفي الفترة بين 1881 و 1899 اتنقلت المومياوات الملكية لمتحف بولاق، ثم متحف قصر الجيزة، ثم ضريح سعد زغلول، ثم المتحف المصري بالتحرير، ثم أخيرا في 3 إبريل 2021 إلى المتحف القومي للحضارة المصرية
لتعرض بالشكل الملائم ليها كمومياوات ملكية مصرية. وفكرة نقل المومياوات للمرة الأخيرة من المتحف المصري لمتحف الحضارة بدأت مع بداية مشروع فحص المومياوات الملكية، ورغبة القائمين على الآثار في عرض المومياوات بطريقة علمية تضم الملك وبعض قطع من آثاره، وكمان لأن البيئة المحيطة بالمومياوات في متحف الحضارة مختلفة عن أي متحف تاني، فأي تغيير بيحصل للموميا بيدي إشارة للبرنامج إن الموميا تعرضت لشيء ما، وده بيسهل الصيانة والاحتفاظ بالموميا لأطول فترة ممكنة. وبكده يمشي الزائر جوه المتحف وهو شايف مراحل تطور الحضارة المصرية عبر العصور، وقدامه إنجازات كتبتها إيد المصريين في كل مجالات الحياة من فجر التاريخ لحد النهاردة. وبكده خلصت زيارتنا، ما تنسوش لايك وسبسكرايب ورأيكم تحت في التعليقات، والأماكن اللي حابين نزورها الفيديوهات الجاية، وتابعونا على السوشيال ميديا. شعارنا دايما أحلى من في المكان قصته. كان معاكم محمد أنور زي ايجيبشن جايد. سلام عليكم.